سلام الله عليكم حبيباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وحوالكم مزيانه وانتم مزيانات. اكيد يعني اللي دخلت تشوف هاد la vidéo اما دارت العملية القيصريه ولا رايحة، يعني راهي مبرمجه العملية القيصريه، ولا راهي متخوفه من يعني اليوم هذاك اللي تزيد فيه ويقولوا لها ديري عملية قيصرية، ولا راهم يقولوا لها يمكن انك تروحي العملية قيصرية، ولا ما على بالهاش يعني كامل le cas تاعها اذا راهي مبرمجه على عملية قيصرية ولا تزيد normal. المهم بقاو معايا في هاد la vidéo، راح نحكي لكم كلش بالتفصيل حتى ما نفصلوش نولوا مملين، نحكي لكم كلش بالتفصيل وعلاش وكيفاش وقتاش، يعني كل حاجة راح نحكيها لكم. قبل ما نبدا la vidéo البنات، اللي زار القناة اول مرة فضلا وليس امرا نقول له يفعل الجرس ويروح يدير لنا الاشتراك ويفعل لنا الجرس، وانتم كامل اللي راكم تفرجوا فيا فضلا وليس امرا مرة اخرى نقولها لكم، الا حابين حقيقة المحتوى تاع قناتي، في كل فيديو حطوا لي هذاك ال j'aime، راح يعاونني بزاف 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 باش الفيديو هذا يولي مقترح ويوصل عند بزاف من البنات ان شاء الله. انا قلت هذا الفيديو راني déjà كي بديت لكم قلت لكم واش راكم خياتي، ان شاء الله تكونوا بخير. يعني ما راهوش مخصص للرجال، راهو فقط للنساء وفقط. الحمل واش رانا نحكيو لهنايا، ماذا بينا اي واحد يكون هنا يفل برجليه احسن ليه. المهم ابقوا انتم معايا، رايحة نرجع لكم. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر. ونبداو على بركة الله. الحمل الأول تاعي كان حمل عادي، يعني الشهر الأول مع الوحم ماشي حاجة كبيرة، شهر ثاني شهر ثالث لقاو الضغط تاعي ارتفع بزاف، يعني حتى دخلت في حتى وليت sous traitement في troisième mois حتى neuvième mois وانا ب traitement، يعني حتى دخلت الاسبوع 38 هو الاسبوع اللي كان لازم عليا ننتقل للمستشفى. لكن قبل ما نلحقوا حنا ل 37 الطبيبة تاعي قالت لي من الافضل انا ننصحك ما تروحيش لل privé، روحي لمستشفى عمومي. le cas تاعي troisième mois لقاو la tension، وفي ال huitième mois لقاو نسبه السكر في الدم طلعه بزاف، طلعت لي بزاف وانا ما كنتش فايقه، حتى يعني رحت للمستشفى باش فاقوا لي بلي السكر تاعي طالع بزاف. كي عاودت وليت للطبيبه تاعي بدات يعني تعالج علاجات خفيفة وما كانتش حابة تلحق لي الانسولين. و la vérité يعني même هما le jour اللي كانوا حيعطوني نبدا الانسولين هو le jour اللي دخلت فيه زيت. هذا يعني بصفة عامة واش صرالي في الحمل الاول. دوك نعاود نحكي لكم ب les détails. كي وصلت ال huitième mois ديت الملف اللي كانت موجدته لي طبيبه فيه كلش، la gynécologue اللي كنت نسويفي عندها فيه كلش. انا ادم الحمل تاعي déjà بدا ب les menaces، يعني même قلت لكم عادي يعني من الناحية الصحية تاعي وتاع ال bébé، بصح كانوا عندي des menaces يعني من الشهر الاول حتى يعني بقيت من داك حتى في septième mois عاود درت ال menace، يعني كنت à chaque fois يعني نلقى صعوبة في الحمل تاعي، وهذا كامل كانت السبه تاعو la tension مع الاخر، يعني هادوك les saignements اللي كنت نديرهم بشده الضغط تاع الدم تاعي. كي رحت ل huitième mois l'hôpital قالت لك c'est bon، قال لي انتيا راكي نبرمجوك 38 سيمين، يعني تدخلي 38 رايحة تدخلي تجوزي عندنا c'est confirmé la césarienne parce que ما كان فيها حتى حل. رحت عندهم، رحت مع الاول Belfort، انا تبع ال Belfort، رحت ل Belfort شافوا لي الاخر قالوا لي OK sans dossier sans rien تلحقي 38 ارواحي نشوفك. روحي انا قبل ما نلحق 38 بدات طلع لي la tension le dernier mois le dernier jour تاع الشهر السابع بدات تطلع لي chaque fois تطلع لي la tension حتى وين خلاص ما نقدرش نزيد نوقف كتر ويبدا ال bébé يعيا. Alors رحت لمصطفى باشا هذاك النهار، رحت لمصطفى هنا تاعنا تاع Alger Centre، رحت عنده شافوني تماك هذوك اللي كانوا يدوروا لتما شافوا tout شغل الحالة ما عجبتهمش، خافوا على ال malade زعما et tout. سناي الطبيب الكبير جابوا بيا من 9 تاع الصباح حتى 12 ونص تاع الليل. وانا قاعدة لتما وما كان وين تقعدي وما كاش les sanitaires، وعلى بالكم les sanitaires ما عندكم ما تشوفوا فيهم، يعني باك تلقاي شوية هكا. كنت نطلع les chambres من داك مع les malades ونقدر نحشم نقول لهم، mais بصح يعني كنت مزيره لازم ندخل، surtout يعطوني chaque fois يعطوني تعيار الدم و les sanitaires تاع لتحت ما عندكم ما تشوفوا فيهم، يعني une journée ماشي شابه. جا هذا الطبيب اللي كنت نستنى فيه من الصباح لليل، حكم le dossier تاعي: oh madame c'est grave، وكيفاش و traitement ناقص، لو كان زادولك في traitement مزيديش تشربي، parce que كنت sous Aldomet. Aldomet زيدي تشربي، بداو يطلعوا لي في les doses، ما يطلع لي في les doses تاع Aldomet et tout et tout. وصلنا النقطة تاع وين تسكني، قلت له انا تبع الحراش، يعني d'après l'adresse تاعي وتاع راجلي في les papiers، donc ما نروحوش وين راني ساكنه. donc انا نتبع وين انا قلت اذا قال بعثني لكاش مستشفى، هي المستشفى اللي تكون قريبه لدارنا وقريبه ناس داري، هذا هي. alors قلت له تابعه الحراش، قال لي مدام دوك تروحي ل Belfort. علاش Belfort؟ هما déjà كانوا يقولوا لي على مصطفى parce que هو متخصص في الامراض المزمنه، ال maternité تاعو فيها تاويل الامراض المزمنه، المراة كي تزيد وتكون عندها la tension ولا ال diabète ولا اي مرض مزمن اخر، انتم اللي متكلفين به. oui صح، حنا هما الصح. قال لي بصح حنا هنا راهي امكانيات هاد الايامات ماشي مليحه، روحي ل Belfort. رحت ل Belfort، ديت كتب لهم بريه، رحت ديت البرية هذيك ورحت ل Belfort في الليل، ما كان حتى واحد، quelques malades يسناو مساكن لتما وصحاب تاع la garde. قالت لي تماتيك هذيك الاخرى، قالت لي مدام شوفي تدخلي 38 premier jour تجي لهنا، c'est bon، c'est confirmé، العملية تاعك حتى plutôt الزيادة تاعك راح تكون قيصريه، واش دير روحك هكذا وهكذا وهكذا وهكذا، ça va. قالت لي وين تحسي le bébé ماهوش يتحرك تجي، يا لو كان كيما هذا الوقت، يعني وقت اللي حسيتي ال bébé ماهوش يتحرك، قالت لي ارواحي كلي حاجة حلوة وارواحي، يعني باش ما ال bébé يتحرك وهكذا. انا تبعت رعايته الحمد لله، ما كان عندي حتى مشكل. كان لحق 38 semaines، premier jour تاع 38 هو العيد، النهار الاول تاع العيد الكبير. عيد الكبير كاش كيفاش تبيحه، ما نصمط لهمش الحالة quand même. deuxième jour تانيت ضيافة ومنا ومنا، قلت هيا الصحة معليش نجوز premier jour، deuxième jour، troisième jour ان شاء الله. رحت l'hôpital، c'est comme par hasard انا وعجوزتي في زوج، وحده تحطت في القبة العملية تاع المرارة je pense que المرارة، وانايا العملية تاع القيصريه، يعني في زوج رحنا، وحده راحت الشرق والاخرى راحت للغرب. دخلت لهم ما خلاو ما بقاو لي. déjà هذاك النهار كي رحت كانت déjà خدموا صحاب العيد، يعني صحاب la garde تاع العيد، والحالة كانت شوية ناقصه، وزاد جاهم un cas في الليل اللي ما حبوش يستقبلوه، واللي مرتو c'est bon راح تزيد، زيدت بالك كامل عند الباب، وكان عندها كانت حامله لفيروس السيدا. هو واش دار سيد كي تقلقيتو ضرب يدو في الزجاجه، كو شايفين Belfort فيها الباب تاعها زجاجة كبيره، ضرب يدو في هذيك الزجاجه، كسر هذيك الزجاجة والدنيا رجعها كامل دم، خايفين على بالكم سيداياتو كل شيء يتقلب. alors دخلوا غير les cas اللي كانوا programmés وكان يعني cas urgent لازم يزيد. دخلنا كنا يا ربي واحد 6 ولا هذاك النهار اللي زيدنا césarienne، الباقي فتحوا لهم باب اللي ملهيها. تاني الحالة اللي تكون vraiment رايحة تزيد وتجيب la lettre تاعها. طلعت انايا الفوقه، جزت directement لل bloc، جزت directement. شوفوا ما كانت ما سنيت ما شفت الحالة كيفاش، ما كل شيء كان نقي parce que نقاو الدنيا من الفوق للتحت، يعني كل حاجة كانت في بلاصتها. انا يعني كانوا خلعيني Belfort روحي منا نشوفي ال privé، ال privé رجع لك في ال dossier تاعك يقول لك non، ال médecin تاعك اللي suivatك تقول لك ما تروحيش، روحي الاخر، روحي l'état. alors والله يعني كانت كل حاجة très bien، la césarienne تاعي كانت très bien. وشنو كي خلاص la césarienne تماك بداتني المشكله. la césarienne حضرت لها، شفت le bébé كي جابوه لي، يعني كنت شوية مدوخه parce que déjà la tension تاعي كانت لحقت ل 21 والسكر تاعي كان طالع بزاف. alors و déjà غير حلو بدات الحالة ماشي لوغ، نبدا نسمع فيهم زربي غلقيها ومنا نسمع في العياط وعقلي يروح يولي وما يفطنوا فيا باش ما نرقدش، parce que كنت دايرة نصفي la césarienne locale.. Alors دخلت réanimation، دخلت 5 ايام، 3 jours réanimation، 2 jours خرجت ب l'appareil la chambre. صدقوني داروا لي هكا، داروا لي هكا هكا هكا. La césarienne تاعي ما حسيت لهاش bien parce que كنت بال traitement، ب les calmants، ما حسيتش، يعني حتى نقولوا حتى اليوم الرابع باش وقفت على رجلي. كي وقفت على رجلي صح جاتني شوية وعلى وقفت وحدي، وحده ما جات ليا صح هنايا، وحده ما جات ليا. قالت لي دوك نجي، دوك نجي، دوك نجي، دوك نجي. كنت déjà تفكرتي cousine ما قالت لي شوفي، كي تنوضي من la césarienne رفدي راسك للسما، ما تشوفيش في الارض وتنفسي مليح. La cousine تاع راجلي. شغل درت واش قالت لي، كنت déjà محضرة نفسي، محضرة كذا. انا الحاجة الوحيدة اللي غاضتني كي ما شفتش le bébé تاعي، ما شفتوش bien. جابوه لي deuxième jour ودخلته la femme de ménage بالسرقه، يعني على ال médecin، parce que ما خلى حتى واحد، يعني ما خلاوش يجي ليا، ما خلاو حتى واحد يدخلوا ليا غير اللي كانوا تماك في la réa. Alors ما شفتش ال bébé تاعي مليح، يعني شغل كانت قعدت لي حرقه في قلبي. انا les bébés هكا بلا ما وليدي نحبهم، تاع ال nouveau-né هكا يكونوا الحيمه جديده، الله الله. Alors شغل كانت في خاطري نشوف برك le bébé تاعي، نخرج برك ونشوف bébé تاعي. والحمد لله يعني وقفت هذاك le jour. موراها صح جاتني شوية واعرة شوية الاخر، mais الحمد لله. يعني باش نقول لكم عذبتني la césarienne الاولى، non، نكذب عليكم. موراها، مور la césarienne، يعني كي بدات la césarienne طيبيتو صح سفريت شويه، سفريت باش نطابس، باش نرفد روحي واحد 6 mois. Même la césarienne تاع ادم جاتني فصل الصيف، سفريت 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 مع السخانه، ما حملتش لحمي، ما حملتش روحي، جوزت فيها واحد النفس مع روحي ماشي كامل هو، يعني ما حملتش هذيك السخانه. Surtout كنت يامات الاولين طفوا عليا ال climatiseur، قال لك non، ال bébé في دارنا، ال bébé جديد ما ديريلوش climatiseur يمرض et tout. وانايا ما قدرتش يعني نلبس بزاف، سخانه بزاف، وانا مع les bouffées de chaleur تاع الاخر ما قدرتش. Alors سفريت موراها تاني شوية la tension جاتني، قعدت لي une période موراها قعدت نسويفي عليها. Déjà la tension ما راحتليش من la première grossesse. السكر الحمد لله يعني ما كان عندي حتى مشكل واحد اخر. Des perturbations كانوا يجوا من داك من داك، mais بصح la tension كانت بقات يعني شوية هذيك تاع، بقيت نسويفي عليها، يعني ما حبستش ال suivi عند ال cardiologue مور la grossesse. وظهري ما عندي ما نقول لكم علاش، parce que ما لميتش روحي، ما غطيتش روحي bien، ما لبستش les chaussettes، ما لبستش les peignoirs. كنت واش نقول لكم مع السخانه هبلت هبلت وخلصتها يعني شوية هذيك. Parce que علاش قلت لكم 6 mois؟ Parce que ادم زيدتو في اوت، في 30، 32، 23، 32، يخ على 32. انا 30 اوت مع ال 23 يتلفوا لي، وحده l'anniversaire تاع خويا، وحده l'anniversaire تاع وليدي، c'est pour ça نتلف بيناتهم. Alors جات la grossesse deuxième، ال médecin تاعي c'est toujours اللي كنت نسويفي عندها في ادم. رحت ليها et tout، c'est bon، درت test de grossesse، j'étais sûre بلي c'est une grossesse et tout. رحت ليها sur place، بداتني روحي عند cardiologue. كي رحت عند cardiologue تماك اللي لقيت شوية problème. تما cardiologue قال لي fallait pas كامل ترفدي، fallait que تجي تشوفي روحك، تحسي روحك عيانه، تحسي روحك كذا. وانا كنت هذاك وين خرجت من الكوفيد، كانت déjà انا الكوفيد تاعي حكمتني bien، يعني شغل مرت بزاف في الكوفيد، وبالك مع pourtant عالجت et tout، mais بصح قعدت toujours faible من الكوفيد. وانا قاعدة نقول ايه برك المرض، كيما كنت مريضه اني مازال ما ريحتش bien et tout. هو non، هو c'était problème خرج لي من الكوفيد، un problème cardiaque سويفيت عليه، صار لي تخثر كذا كذا كذا. راني قاعدة من ال premier jour اللي رحت عند الطبيبة وال cardiologue عطاتني Lovenox. ما la grossesse 9 شهور وانا يوميا Lovenox 04. هذه الحاجة اللي كنت كيما نديرهاش نبرد ونبدا ندفي بلا في رجليا نبدا. يعني كانوا عندي واحد الفايس قلت لهم هذه Lovenox هذه انا pour moi راهي une drogue، ما راهيش un médicament اللي راهو يعاون فيا. ولات بزاف ابا كي ما تكونش عندي Lovenox نولي هكا نرعش. الحمد لله المفيد جاز الحال في الحال. اكرم كانت ما بين césarienne وما بين زيادة normale، كانوا قادرين يزيدوني normale كما كانوا قادرين يزيدوني césarienne، كلش كان bien. لحقت 38 semaines. قالت لي طبيبه و tant que راكي sous traitement sous Aldomet و parce que تاني خافت ال médecin، كانت بدات تطلع لي شوية في ال troisième quatrième mois بدات تطلع لي، alors دخلت في Aldomet، ما درتش les doses اللي درتهم في ادم، يعني كنت حبه صباح حبه عشيه، حبه وحده حبه وحده، وما داك حبه صباح حبه عشيه. ما كنتش يعني vraiment كيما ادم، وليت نشرب ثلاثة ثلاثة ثلاثة، وليت يعني شربت بزاف فيها في Aldomet. Alors تحقت كيما العاده، فهمت اللعب، c'est bon، دوك عرفت اللعب بالاخر. décidit نزيد تاني في بلفور، قلت هيا كيما جات جات. هنايا كنت قادرة نروح ال privé، كنت قادرة نروح يعني الاخر، وكانت الحالة تاع كوفيد شوية في ليتسا، يعني خرجنا من كوفيد. اكرم زاد في 2021. Alors juste عندهم في l'hôpital، c'est OK، قالوا لي 38 semaines ارواحي ديري. شافتني ال médecin تاعهم قبل، شافوني كامل، ما رحت لا من لا من لا من لا من، رحت directement بلفور، une fois، deux fois، trois fois، رحت ليهم دخله خرجه، ما طولت عندهم، ما جراوني، ما داروا لي والو. يعني la vérité دخلت هذاك النهار ماشي واش جوزت كامل في ادم، la charge، الدنيا معمره. دخلوني على 8:30 تاع الصباح، جابوني le 9. راني شافيه كان عندي corrigé يا اخي، الفصل الاول يخلص toujours يا اخي في ال début تاع décembre. Alors انا imaginez que كان عندي شحال من قسم corriger له تربيه اسلاميه، كنت حكمه بزاف اقسام، سنة اولى سنة رابعه تربيه اسلاميه، الدنيا correction، ن corriger في الورق باش نروح نزيد. le 7 كملت خدمه، le 8 وجدت صوالحي، le 9 رحت l'hôpital. صباح ربي يحطوني وين يزيدوا normal، يعسوا في un doigt، deux doigts، ما كان لا un doigt لا deux doigts، ما تحليتش كامل، والو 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 والو. ما كنتش رايحة نتحل حق 38 semaines، درت كامل واش قالوا لي باش نحل le col، ما تحلش le col هذاك. Alors décidaw باللي هذه راح تدخل césarienne. انا شوفوا la vérité، باش نكون صريحه، كي شطب العياط الصوغان وكل وحده تخرج تحكي لي التجربة تاعها، وانا جيت en face هذيك ال bloc اللي كانوا يزيدوا normal، ونشوف العجب، نشوف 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 نشوف، يا خواتي يا خياتي، انا خفت l'accouchement normal، قلت تحيا و vive la césarienne. يا اختي تطلعي في الطابله، يديروا لك l'anesthésie، بربروك، يتشكوك، هاكي يا يزيدوك، هم يقطعوك، هم يخيطوك، وما داك ماشي بالعقل. هي صح كانوا يدخلوا طيبات غير يخرجوا شوية ولا يوقفوا على رجليهم. كاين انسان اللي كانوا والدين خطره زوج ثلاثة ولا غير normal، يعني شفتهم انا ما فيهم ما عليهم واقفين. déjà وحده زيدت من سربتنا القهوه، ولا غير قعدت واحد الساعة ولا ناضت سربت لنا القهوة تاعهم هذيك تاع الجلفه et tout. يعني والله غير شغل mais بصح كي شفتها قبل ما تزيد وكيفاش دخلت تزيد وخرجت بالخيوطه مخيطه وكيفاش قطعوها et tout، décidit انا قلت، قالت لي مادام جوزي on sait jamais، قلت لها ما on sait jamais ش، انا زيدوني césarienne. يا اختي انا راني نقول لكم واش شفت، الحاجة اللي شفتها ما نعاودش نجوزها، ما نعاودش. انا تاني مانيش حابه، خلاص décidit قررت. تماك ال problème تاع قالوا لي ما كاش، كاين l'anesthésie générale، وحنا ما ننصحوكش ب l'anesthésie générale، وانا ما ننصح حتى وحده تروح تزيد نقولها ديري anesthésie générale. شوفوا، لا حبيتو تراطيو اللحظه، انا ما ننصحكمش تراطيو اللحظه، اللحظة اللي يزيد فيها ال bébé، اللحظة اللي تسمعي فيها اول صرخة ال bébé، اللحظة اللي تشوفي كامل ال mouvement هذاك. والله غير يعني كشتوني درت لكم دوك، plutôt دوك نحط لكم في la vidéo هذه، نحط لكم ال bloc قبل ما ندخل نزيد، صورته في اكرم هذا le dernier، صورت كامل ال bloc باش تشوفوا، نعطيكم شوية جو هكا، لكم شوية جو. صورته بالحشمه، يعني صورته غير بالخف هكذايا. يعني la vidéo شو شحال عندها، راهي عندها قريب عامين، مازالني محافظة عليها tellement دايرتها parmi mes souvenirs الشابين بزاف. ننصحكم l'anesthésie locale ماشي générale. المهم زيت الحمد لله، داروا لي les appareils parce que كانوا خايفين toujours la tension et tout. Pourtant كانت bien réglée، ما كان عندي حتى مشكل في الاخر. يعني داروا لي، جاو غدوه من داك الصباح، داروا لي la dose تاع Lovenox، بدلوا لي هما كل شيء. انا اللي يقول لي Belfort abattoir، والله غير يعني بالك المعاملة تاعنا، بالك المعاملة ما على باليش شوية تربحي فيها. وصدقوني تعرفي femme de ménage في l'hôpital privé، في l'hôpital étatique، وما تعرفيش طبيبه. La vérité انا ما نعرف لا femme de ménage لا طبيبه، ما كنت عارفه. يعني اللي نعرفها هذاك النهار وليد بنتها دار opération، ما جاني حتى واحد من معارفي. صباح ربي صح جات خالتي، بدلت لي، عاونتني. خالتي تعرف هاد الحفايس، هي déjà خدمتها في الصحه، في قطاع الصحه، تعرف bien صوالح. يعني جات بدلت لي، même هما عاودوا ولاو بدلوا لي. لازم ما كان عندي حتى مشكل. لحقت وقت الزياره، نجاو نحاولي les appareils et tout، داوهم. زياره، جا le mari، قلت له علاه؟ روح جيب ال bébé. قال لي non، ال bébé تحت المراقبه. دي ال bébé تحت المراقبه، الاول لعبتوها لي، deuxième حت لعبوها لي. قلت لماما، قلت لها شوفي، لا مراقبة لا سيدي سكري، امشي نوضيني. نوض نوض، déjà كنت نوض من قبل، نوض صباح، درت la toilette تاعي، maquillée، رفدت هكا الكوستو تاعي، مشطت شعري، درت tuto شابه هكا، الله الله، درت maquillée حاجة claire، ماشي على راسي، حاجة claire، juste fond de teint شوية باش نعاود نضوي le teint تاعي، fard à joues، ricils و rouge à lèvres ولا بيان lèvres ولا ديروا واش حبيتو، المهم ديروا. جايكم ناس هي على بالكم كاين اللي يحبوا يزيدوا عليها ولا، mais صدقوني ما تتمرضوش، ما تمرضوش. انا هكا نفهم. انا la deuxième césarienne تاعي كي نوض ماما تقول لي ماما امشي امشي كيما اللي زيدو، تقول لي امشي كيما اللي زيدو، جيبي روحك غير. بصح ماما علاه نبدا نطوى؟ وانا ربي هذيك الطاقة هذيك جاتني من وليدي، ما شفتوش الاول، ما شفتوش حتى رحت لدارنا باش شفتو، ولا حتى هذاك النهار اللي نخرج جابوه لي وعاود دخل معايا للدار. قلت هذا non، نروح نشوفو، نروح نشوفو. Parce que علاش؟ Déjà جات ليا واحد الحلوة هكا صباح ربي تحت كانت في شو يعيطوا لها يا ربي، وين يحطوا les bébés تاع، وين يحطوا les bébés كي يزيدوا. جات لي قالت لي madame، le bébé تاعك il est bien، اعطيني واش نبدل له، parce que شوية برد لتحت، وانا درت في بال شوية زيادة برد عليه الحل تحت، اعطيني واش نبدل له. كانت الكابة غير قدامي لتحت، وريت لها واش تجبد، جبدت، جات قالت لي واش تسميه؟ قلت لها voilà. قالت لي même le papa سمع هكاك et tout، c'est bon، c'est bon، c'est bon. قالت لي دوك نجيبه لك. ما جابتوش، وزاد لحقت وقت زيارة وما جانيش le bébé. تقلقت، قلت لماما كيما قلت لكم، قلت لها امشي نحبطو. تونست على ماما وعلى راجلي وحبط. يعني شديت واحد وشدني واحد من شديت انا اللي حبطها، شدني واحد من وحبط. شفت le bébé تاعي، قلت لها علاش تحت المراقبه؟ قالت لي non، كما قلت لكم، قالت لي بلي juste على جال مازال ما دارش حاشاكم caca تاعو، وهكذا يشوفوها ويعرفوا la qualité تاعها، ومن بعد هذيك normal يخرج. انا رحت شفتو عادي، ما كان حتى مشكل. العشية هذيك تويه قبل ما تخلص الزيارة عاود تحبط، طلعته لي ماما، جبناه، شو نقول لكم، لقيته في حاله، بدلت له et tout. وراحت ماما خلاته معايا. هما قالوا لي شوفي كيف تحبي، حبيتي تخليه، حبيتي تمديه، de préférence نديه. هما قالوا لي هكا parce que تا مازالت لي la nuit لتما، مازالت لي une nuit واحدة اخرى نجوزها لتما حتى يخرجوا لي كامل les gaz، حتى يشوفوني bien، باش يسيني لي ال médecin ولا تسيني لي ال médecin الخروج تاعي ونخرج في امان الله. و donc ما كان عندي حتى مشكل صحي، لا انا لا ال bébé. Alors واش درت؟ انا مولات الراي، على بالكم اللي يعرفني يعرف بلي انا مولات راي، وراي هكا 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 يشلعلع كيبرق. واش درت انا؟ من المراقه تاعي شديتو. كي شديتو جا الليل، الطفل بدا يبكي بكاء معجب. من ما على باليش، انا ما شفتش انا bébé تاع النهار الاول، نهار ال deuxième ما شفتوش. يعني انا كيفاه نخر؟ واش عشيت ندير؟ خفت كي شفتو يبكي هكاك، ما كان حتى واحد في ال couloir. ماشي كيما ادم، في ادم صح داروا لي هاك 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 للحلقة الاخرى. في هذا non، هذا يعني ما دناوش ليا، ما جيناونيش، ما هبلونيش، ما زقاوش عليا، ما فهمت شغل هكا، شغل كنت محطوطة في لي تاع. رحت حبطتو، شو نقول لكم، imaginez la césarienne حابطه. من ال deuxième لل troisième، من ال deuxième لل premier، ولا ما على باليش est-ce que من ال troisième لل deuxième. المهم كان étage واحد. حبطت صونيت لهم انا voilà bébé تاعي كان عندكم دوكاتيك. شوفوا جاني واحد ال médecin، نقول لكم راقد ولا صاحي ولا شاد النص ولا، المهم دخلوا شافوا، قال لي non ما به والو، juste شوية بالك تزيار في كرشو ولا رضعيه مليح وخلاص و c'est bon. قال خير ما تزيديش تجي في قلبه روحي. ايا طلعت بالعقل بالعقل بالعقل، حطيته هو في البنك. خفت انا ما تكسلش، انا واش درت؟ حطيت كرسي و tant que ال banc عالي شغل، حطيت يدي على هذاك وانا قاعدة في الكرسي، حطيت يدي فوق البنك، حطيت راسي، رقدت تماك حوالي 2 سوايع ولا 3. غدوه من داك الصباح هو ال bébé رقد، انا رقدت، ما كان حتى مشكل. وشنو هي كامل كنت خايفه كاش واحد يدخل، parce que انا la nuit هذيك جوزتها وحدي، كانت معايا نهار ما قبل malade، غدوه من داك جوزتها وحدي، بت وحدي في la chambre. خفت، قلت بالك انا تخفى عيني يجيك شي واحد يديه ولا، شاده هكا فيه ونتحسس ال bébé est-ce que يتحرك من بلاصتو ولا لا. لا نفتح عيني نلقى les femmes de ménage يديروا، نعاود نزير وليدي. قلت لكم رقدت حتى الصباح. جا الوقت اللي خلاص نروحو، نوض بالعقل ولميت حوايجي، plutôt درت la toilette تاعي، لميت حوايجي، كلش كان في les normes، كلش كان normal، خرجنا normal. غدوه من داك صدقوني بدات la césarienne تتلم شوية سطر، ماشي حاجه. وعلاش وكيفاش ووقتاش نقول لكم كامل البنات، parce que كانت شتا ودفيت روحي très très bien. ما شوفوا les chaussettes بدعت فيهم، بدلت وبدلت، درت ببونات، درت فراشات، درت شواده، لا لا بدلت في les chaussettes، لبست بنتوفات، لبست هادو حاجات اللي vraiment دفاوني، peignoir دفيت روحي به bien. je كنت toujours les pyjamas اخشان، يعني كنت ندفي روحي bien. وزيد واش نقول لكم، انا هذوما التجربتين التوعي. نقول لكم بلي كل تجربه كان عندها بنه spéciale. انا نقول لكل ام مقبله ان شاء الله على انها تكون ام، نقول لك استغلي اي دقيقة من الحمل تاعك حتى من زيادة تاعك، كل حاجة استغليها، كل حاجة واجهيها بقوه، ما تخافوا من والو، كل شيء يجوز. الالم اذا بقينا نتالموا ولا خايفين من الالم اكيد راح يضرنا هذا الشيء. احنايا نيسروا الامور، وربي ان شاء الله ييسر لكم، وربي ان شاء الله كامل اللي يرزقكم باللي رزقها ربي ان شاء الله تتهنى به، واللي مازال ما رزقهاش ربي ان شاء الله عن قريب تجوا تولوا لعندي لهاد la vidéo وتكتبوا لي وتقولوا لي حاجة تفرح. انا نقول لكم المرة الثانية اللي زارت القناة اول مره، فضلا وليس امرا ديرنا الاشتراك تاعها وتفعل الجرس وتحبطوا لتحت، ديروا لي commentaire شباب وتزيدوا تبصموا لي ب j'aime. انا نقول لكم دمتم ودام الخير والحب والود بيننا. نزيد نعاود نفكركم بك راني حاطه 3 فيديو تاع تحضيرات للزياده، كابه الام، كابه الطفل، كابه اللي ندوها معانا l'hôpital، راكم حتلقاو كلش في صندوق الوصل ان شاء الله. دمتم حبيباتي، الى اللقاء.